البنات عفاكم عتقوني، عندي ولد وبنت، ولدي عنده 5 سنين، ملي تزاد وهو ما كينعس حتى يشد ليا في شعري وكيبقى يلعب بيه وينتف فيه، كنفيقو بحال الدجاجة المريشة الليل كامل وهو كينتف فيا، لدرجة ما نقدرش نبات في شي بلاصة. دابا عنده 5 سنين وباقي نفس المشكل، واخا نعسو في بيتو غير نتحرك كيتبعني. والمشكل حتى بنتي هكاك ملي تزادت ونفس المشكل، دابا عندها 2 عام، ولاو كيتحاماو على شعري في أي وقت، غير كنجلس خاصهم شعري. جربت شحال من حيلة ووالو، إلا ما وريتهم شعري كيبقاو يبكيو حتى يسخفوا. قبيلة هزيت الماكينة كنت غادية نقرع في مرة، حبسني راجلي اللي عندها شي حل تعتقني، راني مرضت في صحتي. دابا كنكتب وحيدوا لي الزيف وكل واحد كيجر من جهة وكيبقاو يبوسوا في الشعر.